يا ربي، يا خالق الأرض والسماوات، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا عالم الخفيات، اللهم إنا نستغفرك من كل ذنب يعقبه الحسرة والندامة ويرد الدعاء ويحبس الرزق. اللهم إننا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ودعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. اللهم زدنا نورا في القلب، وضياء في الوجه، وسعة في الرزق، ومحبة في قلوب الخلق، وحقق لنا ما نتمنى، وابعد عنا شر الأوبئة والأمراض وشر الحاقدين والحاسدين، فأنت خير الحافظين. اللهم عطر جمعتنا بالإيمان، وأنر فيها قلوبنا بالقرآن، وارزقنا بكرمك من حيث لا نحتسب. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والله يحفظكم ويحفظ غنمكم.